الله. يتقدم سعد في الجبل الوحيد. المنطقة هنا مرة ربابة. ما شاء الله يا سعد، ما شاء الله، ما شاء الله يا سعد، ما شاء الله، الله يبارك لك، ما شاء الله. هذا ابو نور وراه. لا تعليق. يلا عشق الدبل. ما شاء الله تبارك الله. ترى هو زودها اول في الدفع الخلفي بعدين يطيحها، لكن ما شاء الله الله يبارك لهم. ويتقدم ساهر. رباضة منطقة مرة بينزلوا هنا بس، توقف عشان تنزلهم. اوكي خليها في النص. خلص اوقف. لا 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 الله يصلحك. سفانة تراب. صور نفسك، صور نفسك، صور نفسك، صور نفسك. والله يا ساهر لا اوريك. والله عيب يا خالد، خذ حقك روح. يا الله يا ساهر. وراجع. لا لا تصور كذا، لا تصور كذا، عدل الكاميرا، عدل الكاميرا. لا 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 والله لا أسبن. يلا الحين أبدأ أصور. خالد الحين شوف، أصور صورة وأنت شوف. 1 2 3. لا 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 يا الوصف. والله ماني مصور، والله ماني مصور. لا ماني مصور. ايش يا خالد؟ شوف والله خذ يا خالد، والله خذ حقك، والله عيب. انا انصح والنافره. خالد ترى ثوبك تحمي فيها، ما انا ايش احمي. يا الله تعال اشوف مسكين، يا الله والله انك مسكين. تعال. خليك حاول، لا ترجع، لا ترجع، حاول دبل ثقيل اول وميل شوية يمين، خليه ياخذ. ها ايوه حلو، خليك على الثقيل وميل معاه شوية شوية على اليمين وانت ماشي، وانت ماشي. ارجع شوية يا ابو عباد، ابو عباد ارجع شوية. كمان عدل الطاره، ايوه خليها مستقيمة. صح صح كمل. ليه وقفت؟ ليش؟ كفو يا بطل ما شاء الله. شوف. كلنا نعرف انت ما عندك diff lock. وقف وقف، تعال تعال تعال، ارجع ارجع. شغل الحركات هذه لا ما نبغاها. شغل ابو نور، شغل ابو نور. ارجع ارجع ورا ورا، ارجع ارجع. ايه اطلع double ثقيل اول ومو بسرعة. عارف من الخامسة وين؟ اطلع بشويش، تعال يسار تعال يسار. ايوه يلا روح يمينك شوي شوي. ايش هذا؟ ايش كلام؟ ايش رايك يا ابو؟ جاء الوحش حقنا. ما في نوفرة، ما في نوفرة. يلا تعال. يلا الفتك هذا ما في دفلوكات. تعال عليه تعال عليه تعال عليه تعال عليه. ايوه يلا روح. بشويش يمين بشويش يمين، لا تحفر كذا بقوة. بس يلا يمينك وبشويش. ليش حاطط double خفيف يا الحبيب؟ double ثقيل ثاني؟ ليه ثاني؟ يا اخي انت ما تبطل الحركة هذه. double ثقيل اول وامشي بشويش. لا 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 لا، ابغاك تروح يمين، تروح يمين. بس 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 بشويش يا ابو ريان، بشويش. تمام عليك. هذا اخونا سعد قال خلاص هذه انهدت، لما نشوف واحدة جديدة، فهو حيقرب هنا شوي. يلا سعد سعد من هنا اطلع بشويش بشويش. ايوه يلا انطلق. طبعا يا اخوان سعد ما عنده diff lock. سعد قدم بشويش. ها ايوه زحفت يمين. سعد يبغى يطلع من هنا، الطريق وداه على هناك. سعد ايوه جيب السيارة مستقيمة. بعد يا ساهر، قلت له بعد لا تدعس له بالطلعة، إذا ما طلع معاك روح يمين. هاي بحر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ايوه صح روح يمين. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. هذه تحديات طلوع طلع الصغير، ما في مسافة انطلاق ولا شيء. هنا رباض المنطقة، شوف كيف ما شاء الله يا ابو نور، ما شاء الله. شوف كيف من قوة الأرضية رباضة يطيح هنا على طول. شوف الشاص حق ابو نور طايح ما شاء الله، نزل. ما شاء الله تبارك الله يا ابو نور. يلا هناك بقى عباد حبيبنا بيفتح طريق جديد. شو الله. تقدم بقى عباد بالباترول لكزس ما شاء الله. يا الله. هنا انت لازم في البداية لازم بما انه الارضية حادة في الطلوع، لازم اول شيء تسوي لك مطلع، تطلع مرة مرتين ثلاثة وتنزل الرملة، بعدين تشد. الله. اعطاها والله، مهد لطريقه يمكن 3 4 5 مرات، ضبط الطلعة عشان لا تهبد السيارة وراح. رباضه جامدة جامدة. كيف ساهر؟ نفس الكلام اللي انا اقوله، ساهر مهد قاعد ينزل تراب ويمهد طريق لنفسه. بشويش بشويش يا ابو ريان، بشويش. ابو ريان قاعد يفشخ الطريق حق نص الطريق حق بعباد نص. يا الله. ما ادري من جد، ما دام انك دعست ليه هدا؟ ايه؟ لا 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 لا. الكرامة يا ولد والله من جد. ها الثاني قال لا والله ما استنى يا عيال، مو كذا يا عيال، الموضوع بشويش. فشخ طريق مين؟ شوف على طول طاحت السيارة، شايف؟ على طول طاحت. روح روح. شوف النزلة والله جامدة. بيحاول ياخذ نص طريق جديد ونص طريق مستعمل. يعني ما حد يحط عليه شيء. ايوه عشان لا حد يقول والله طلع من نفس الطلعة. اوه ايوه ايوه والله برا لو غرست انا بفورك. بس لا تاخذ عزم يا اخي. ما يخاف الا من محمود. مسكين والله لما يجي محمود تجي ايوه يقول لي هذا امشي. طبعا محمود اليوم ما جاء، مريض، الله يبعد عننا وعنكم جميع المسلمين الامراض. ما شاء الله ما شاء الله. واخونا تركي مسافر اللي يسأل عليهم. يلا انطلقنا. ما شاء الله. اهلا وسهلا معنا في تجربة جديدة، فورشنر موديل 14 الآن بدون double. روح قدم. ايوه احفر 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 كمان. روح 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 يا ابوي. بس خلاص. يلا. الله اكبر الله اكبر، جمال المنظر. أنا ما ودي أقطع في أو إني أوقف التصوير علشان يا سيد. خلاص. شبكة ال double الثقيل ما شاء الله، ال diff lock ما شاء الله. أعطيه. طلع جامدة. ما شاء الله. اللي طلب الفورشنر. ما شاء الله، حي راعي الفورشنر ما شاء الله، كفو. تعال حي، تفضل اي المكان اللي انت تبغاه. ويتقدم دورانجو. ايش يا صديق، ارجع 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 ارجع، كلام فاضي هذا. طيب ابو اصيل بدون double حبيبي، الله يسعدك. كيف بس الشمعة؟ ايه قدم شوي شوي، قدم شوي شوي، قدم شوي شوي. هذا بدون double. والله بطل. كيفك تفاجأت؟ يبي ياخذونه منه. يا راجل. كان عندي درانجو حق السواق بس ما كان دفع رباعي. بشويش بشويش، وقف. ايوه خلينا نشوف من هنا دقيقة، خلينا نشوف. الآن أنت double ولا دفع خلفي؟ الآن دفع خلفي. طيب خلينا بس نثبت للناس إن أنت الآن دفع خلفي. وقف. لما تحط دفع يبغى سلاح. بعيد لسه، بعيد بعيد بعيد. قربت خلاص، قرب. الله يرحمه ايام الباجيرو. والله كان العز الساعة 5 بالرياض. ايش هو؟ طيب يلا تعال تعال ورينا هنا. هلا عيوني. لازم نصعبها عليه عاد، جبناه من هنا. هذا شوفوا الين كفر قاعد يفر. والله لا اوقف التصوير واوريك. ايوه حبيبي ايوه. ما شاء الله. هذه بدبل.